شو les DZ هذيك تاع باب الواد. في الواطا يرقدوا راك فاهم. رانا غادي نتعشوا اليوم le dernier jour. كون عليا انا من نزيد نقعد، mais الغالب توفيق il est obligé توفيق يدخل déjà retard بنهار déjà. Alors معليش معليش معليش، فكريني كي نولي ندي على هذاك ال supérette هنا الغزغيز نتاعي. كاين واحد les gâteaux salés يبيعهم هنا moins cher، يبيعهم 16000، راهم يديروا 32000 هذوك توك. انا نبغي توك توك تيك توك، فكروني على بالتيك توك. هذا صاحبي كاع ما شريتش عليه، راني ريجيم لا ولا والو. لا c'est vrai مشنف comme personne. كي انا واحد كيكون مشنف ما نشريش عليه، ما نعاودش نولي نشري عليه. كي نولي ندي عليه عند هذا هنا عنده les trucs هنايا بسومه معقولة. Donc ومن بعد on a décidé، قلت لكم اليوم dernier jour، on a décidé باش نروحوا نتعشوا في ال centre-ville. رحنا اليوم فوتناها bien في la Pérouse عندك، فوتناها علامة، فطرنا فطور الزياخه نظرة شابة، فوتنا نهار كاع la journée وفوتناها في la Pérouse. واه وحشية رانا دروك رانا بغينا نتعشوا، بعد قلت لكم نتعشوا هنا باب الواد، قلت لها لا نهودوا عند la Grande Poste تما. انا j'aime bien هذوك ال restaurant café restaurant كلشي يريح هذيك l'ambiance هذيك مع راه الحال راه شباب الصيف راه ماشي راه والله لا الصيف عندك الوطن vraiment الصيف. Alors mais راه الحال شباب وكلش، كنا نروحو نديرو un petit tour ونتعشوا ومنها نريحو شوية في البرد الحار شوية منا. الصباح الا كنا ناتاكو ونروحو شوية بكري باش نوصلو بكري، غادي نروحو في تاع 8، كنا مداري رانا نروح في تاع 10. انا كون راني وحدي normal، même هما normal 10 زعما c'est problème، ماشي ولات ال problème تاع هذيك ال train كي نوصلو وهران نغبنو ما كانش من بعدك باش تجي. وصلت الخطرة اللي فاتت وصلت 7 تاع العشية باش وصلت، درت بزاف ال retard تاع 10، و normalement تاع 8 ثاني كوراديا كاينه واحدة على 6 تاع الصباح. حنا on va essayer نروحو في تاع 8. و problème اللي ثاني اللي دايرين حنا راهم غابنين هنا في الجزائر، هنا راهم غابنيننا réserver le jour même في وهران. الخطرة اللي فاتت راكم عاقلين، en espérant que كاش واحد يطيح هكا، كاش مسؤول يطيح في les vidéos تاعي وشوف هاد la vidéo هادي، خاطر c'est un gros problème. واحد يبغي réserver à l'avance. انا par exemple راني انا والعائلة مع ولادي نريزيرفي دروك باش غدوه كي نجي غير نركب لا ديال le jour même. علاش؟ وما كاش الغاشي وما راهش la pression. الصيف اش كانوا دايرين في الصيف؟ دايرين une note de service كاتبينها بالستيلو معلقينها في الزاجه، ورقة ورقة note service تجي كيما هاك. ما رانا نخدموا حنا في الادارات، حنا note service ورقة وستيلو ما سيدي عليها مسؤول، ما كاين cachet، ما كان كيسموه note service كيما هاك، ورقة réserver le jour même. انا شا قلت؟ قلت يسرو هاد الصوالح بالك وبالك من كانت عندكم من كان الغاشي la charge منا c'est vrai صوالح يسرو les vacances. درك ما كاينش vacances، كيفاش نريزيرفي le jour même؟ علاش في ورا نريزيرفو نهار à l'avance وهما رابحين ال chemin de fer؟ يخلص عليك لا يخلص عليك 300 تاع réservation، ريزيرفيت بنهار قدام يخلصها عليك، راهم يدخلوا الدراهم. بغيت ريزيرفي deux places première classe، لا قال لك لا. انا سقسيتهم كي هبط راكي عاقلة، راه direct سقسيت على سطيف، سقسيت بجاية، سقسيت قسنطينه les trains، ومن بعد قلت له est-ce que نقدر قال لي لا كيما هاك le jour même. قال لي اي هادي يغبنونا نجيو بكري زوج سوايع à l'avance باش ريزيرفي منا. ما في هادي ماشي حق عليهم هنا تاع اغا، والله العظيم راهم غابنين، راهم غابنين الناس اللي تبغي تجي تشري billet تاعها à l'avance ولا راهم غابنين تاع نيشان. مانيش عارف هذا القانون هذا ولا كاش واحد، قلت لكم كاش واحد طاح في la vidéo تاعي يكون يفهم هاد الصوالح قد يفهمنا ولا مانيش عارف والله. C'est bizarre comme histoire. ها c'est vraiment bizarre. عندنا les DZ رانا كانوا مخليتها هنايا قبيلة catastrophe، هما نقوها. نقوك واش واه هنا يعرفوا الناس، هنا رانا ما كانش الزهاقه. هنا السوق كاع la journée، السوق هنا تاع الغاشي، هنا الغاشي ما تامنش عقلك، ويخلوا مساكين، ومن بعد هادو عمال البلدية ينقوا كلشي هنا. هنايا بعد تاع العاصمة يعطيهم الصحه، يعطيهم الصحه. يخدموا مساكين، يخدموا. chapeau vraiment. Oui، خدموا يخدموا يخدموا، ربي يكون معاهم ان شاء الله. هذا ما نقول. Bon les DZ، باش ما نطولوش عليكم، غادي نوصلوا نطلعوا في المترو. عندنا كاع deux stations de métro normalement، مانيش deux stations de métro بوخفاف 5 5، كنا قادرين نتمشوا حبه حبه هكاك مع mais من داك اليوم عيينا كاع la journée كلش، donc on préfère انا غير métro déjà مسلكنا. والله لا مسلك. مترو قبيلات والترامواي. ترامواي والله. ساعة ونص تاع ترامواي. من la Pérouse لل car، من للترام. فوتناها bien على كرعينا ورانا نبوجو، ما كانش bougeage، غير كرعينا ونبوجو. شرينا صويلحات نتحتو هذا. شرينا صويلح، كي جينا نسير tout vers تاع تينيسا، هاد تينيسا شوية كي شغل خسرت له انتقبت باش كي دار قعرها في la Pérouse، ولا تمشى بزاف ثاني من داك تمشينا تمشي. ديك شراها له عمه. مشيتهم bien comme مليح غاية هكا باش تحرقوا الدهون. ما بقى لنا وين نزيدو نحرقوا. مشيتهم، انا نتمشى انا كيما هكاك، انا même الصيف الحمان ونتمشى. Bon ما قدناش الوقت، كنا بعد بغينا نديهم، انا ساعة رحت لعين بنيان بغيت نديهم شوية سطاوالي من تما. حوسنا الحمد لله. حوسنا bien. Oui ما شاء الله، والله عاصمه. انا بعدا بدلت. Ça fait plaisir. وريحت خويت. شتي؟ نيت من الشقة تاني. لكم الصح. اللي بات عليه نصبح عليه. شتي؟ هنيت شوية، خمريها خاص les arbres هذاك يتبدل، ها خاص المواعين يتفتفوا، ها خاص البلاكار يتنقى، ها خاص الكسوة تطبق، ها خاص كاع نهار en tournant. هيا الحمد لله. الحمد لله. هاني بدلت، هي غدوه ان شاء الله كي ندخلوا on reprend هذه هي. نيشان، au moins تولي بحاجة جديده. انت بروحك تدخل motivé، تدخل. اختار دخلتها غير هكذا وتمونجاك، فاهم. كي غاية ما طيب ما تخمم على مليح. تخمم على مرميطه. والو عشان نتعشوا. بغيت ندي قديره صغيرة تاع طين، انا نموت عليهم، c'est vrai كاينين في بلعباس، بصح انا نبغي ندي منها. بصح طاقة ما لقيتش. لا ما لقيتش، مشيت نلقى روحي راني غادية في الطريق ما لقيتش، ما طحناش فيهم. وداري حاطين هنا في ساحتو هذا ردوهم. راهم يساو راهم واه ما ندخلش منا يخرجوا، غندخلوا من هنا. غندخلوا من هنا. قلت لكم راهم en travaux كاع هذا الطريق هنا، كاع راهم يساو في الاخر، راهم يساو. انا l'occasion نسلم كاع على خواتاتي اللي نتمنى ان شاء الله نكون ما نسيت حتى وحده façon، والله ما نسيت. والله يعطيهم الصحة كاع اللي حطوا لنا les commentaires. حتى جواريني حدايا ذاك النهار. اما يتفرجوا معاه، c'est vrai، ذاك النهار وحده قالت لها. dédicace مجاهد. مجاهد، dédicace مجاهد. مجاهد اختي. غادي نروحوا في المترو. بركة بركة انتي اختي، والله ما نسيتك، انا قلت لها هذاك الخطرة ونسيت. نسيت، واه والله نسيت. Alors شحال يقسموا الزيت ليها ولا شحال؟ نشوف الغاشي اللي le monde كي شحال يقسموا هنا. راهم يشرو، ماشي كاع يشرو، يجيبوا هنا، يجيبوا التمر، يجيبوا. كنت انا مغني خطره هنا، وهذا التمر علامة تاع ادرار جابوه هنا تاع ما شاء الله. ثاني خواتاتي الاخرين نسلم عليهم. انا غادي في كل وحده باسمها، كل وحده باسمها، اللي يبغوني مسلمة عليكم بزاف بزاف، حتى اللي ما يبغونيش بالكلب حليب. ما عندكش العادية، ما عندكش العادية. احنا كاع ما عندناش العادية، خوتنا خو ومحبات على des fois كاين بنادم دايرك عدو في راسه، في راسه دايرك عدو، دايرك علاش نتعادوا؟ واش من فايده الدنيا؟ والو لا، العادي الدنيا فانيه هذه كما قال لك قنصي الله يرحمه ويوسع عليه، خون وقتل، صحيح خون وقتل، تحكى العاب الدنيا هذه فانيه، ما كان والو والله ما كان والو. الانسان في sa life، كل واحد راه لاهي بصوالحه. صحيح رانا داخلين، توفيق راه كاينين، توفيق على يموت على هذاك الرملة escalator هذاك تاع رانا رايحين، رانا غاديين. ما حطوش لا. شحال حطوا؟ خليها في حساحه شو هذا. لا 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 لا. Bon les DZ حنا غادي ندخلوا. قال العام اللي فات الصباح شرينا وفتنا direct. الصباح ما رحناش بكري. نهار هذيك الفيديو تاع القط 3 millions et demi دارت l'audience هذيك. انا نشري هو ينقرش ومن بعد يصور. القط تاع الصبري القط يتختر ذاك القط. قلت له نشري. شرينا الصباح ولا شرينا ولا دوك بوقالات وصوالح. المهم les DZ، à tout à l'heure. السلام عليكم، تشاو.